الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 25 من أغسطس، مع اقتراب القتال من عدد من النقاط الهامة في دونيتسك، تظهر على الخرائط سلسلة تحركات متزامنة تستحق التوقف عندها، ليس بسبب تقدم واحد منفصل، بل لأن الضغط يتحرك على أكثر من محور في الوقت نفسه. في هذا المساء في جبهة دوبروبيليا هناك تطور جديد بالقرب المباشر من المدينة، وهو ما يعيد طرح السؤال حول شكل الضغط الروسي على هذا المحور، وكيف يمكن أن ينعكس على انتشار القوات الأوكرانية في المنطقة. وفي الوقت نفسه تظهر تغيرات جديدة على محور كراماتورسك. هنا نحن نتحدث عن نقطة واحدة، بل عدة نقاط، من بينها سيطرة على إحدى البلدات أيضا. لكن الصورة لا تتوقف فقط عند كراماتورسك. إلى الجنوب الشرقي وعلى محور دريشكيفكا تظهر حركة روسية جديدة في منطقة أصبحت خلال الأيام الأخيرة واحدة من الجبهات التي نتحدث عنها باستمرار بسبب ارتباطها بالمنطقة وبالعمليات والضغط على الوحدات الأوكرانية. وفي الشمال تعود جبهة سومي أيضا إلى الخريطة مع تقدم روسي جديد، ما يعني أن العمليات اليوم تمتد من شمال الحدود وصولا إلى قلب دونيتسك. واليوم أمامنا 5 تطورات ميدانية على 4 جبهات مختلفة: دوبروبيليا، كراماتورسك، دروشكيفكا وسومي. لذلك سنتحدث عنها جميعا، فتأكدوا من متابعة الفيديو حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. وقبل أن نبدأ، إذا كانت هذه الخرائط والتحديثات والمعلومات التي أقدمها تساعدكم على متابعة الحرب بصورة أوضح، مشاركة الفيديو مع المهتمين بهذا الملف تساعد بشكل كبير في وصول هذه التغطية إلى أصدقاء أكثر وجمهور أوسع. كما يمكن لمن يرغب في دعم استمرار هذه التحديثات والخرائط دعم القناة عبر الانتساب إلى عضوية مجموعة القناة على اليوتيوب موجودة أسفل الفيديو، أو سوبر تانكس، وكل دعم يساهم مباشرة في استمرار العمل وتطويره. لنبدأ من جبهة دوبروبيليا. بعد معارك لأيام كثيرة تمكنت الوحدات الروسية من السيطرة على كامل بلدة أنيفكا. كما تلاحظون تقدم الجيش الروسي مسيطرا على كامل هذه المساحة منتشرا. وطبعا هذا التقدم كما تلاحظون كان بعمق الكيلومتر وبعرض 840 مترا. عملية التقدم هنا كانت على امتداد هذه الشوارع التي تجدونها هنا، هذه الشوارع الثلاثة. الجيش الروسي فرض السيطرة باتجاهها وعلى المنطقة هنا حيث كانت تتمركز القوات الأوكرانية. اليوم الروس يحاولون الدفع إلى الأمام أكثر فأكثر على طول الجبهة هنا شمالا، يحاولون الضغط على كامل الوحدات الأوكرانية المنتشرة هنا. ولكن هذه المساحة ليست بالقليلة. اليوم مساحة الاشتباك بين الروس والأوكران ضمن هذه المنطقة الرمادية داخل مدينة دوبروبيليا، هنا يوجد عشرات المنازل على كامل هذا الامتداد. والمعركة ليست بالسهلة في ظل وجود مسيرات من قبل الروس والأوكران. أهمية المسيرات هي أنها قادرة على مراقبة كل جندي وكل دبابة تتحرك ومكشوفة، وبالتالي إن يصبح عليهم التسلل التحرك بصعوبة أكثر، وطبعا الضغط، وبالتالي هذا يصعب العمليات ويبطئ التقدم للطرفين ويجمد الخريطة نوعا ما. وهذا لاحقا ستشاهدونه في حروب مختلفة. وهذا ما تحدثت عنه أيضا في أحد الفيديوهات حول الحرب في السودان مؤخرا قبل يومين أو بالأمس إن كنت أذكر. وفيما يتعلق بالعمليات في جبهات أخرى، الوحدات الروسية تواصل الضغط في المنطقة هنا وتحاول مواصلة عملياتها باتجاه البلدات المنتشرة على كامل هذه المساحة. ولكن لم يكن هناك أي تطورات أو تغيرات تحديدا في خريطة السيطرة في هذا الاتجاه. أما فيما يتعلق بجبهة كراماتورسك، ففرض الجيش الروسي سيطرته على بلدة بسكنيفكا هنا بعد الهجوم الأوكراني المضاد الذي حصل منذ مدة وأدى إلى استعادة جزء من القوات الأوكرانية من هذه البلدة. اليوم الروس شنوا هجوما إضافيا تمكنوا على إثره من استعادة السيطرة الكاملة. هذه البلدة كان قد دخلها الجيش الروسي في 3 يوليو مسيطرا هنا، ثم بدأ وسيطر. لاحقا القوات الروسية تقدمت بعمق 800 متر
بامتداد 1.30 كيلومتر وفرضت السيطرة مجددا. واليوم الروس تركيزهم منصب باتجاه ستارودوبيفكا. على كامل هذه المساحة تتوزع المنطقة السكنية، وتنتشر القوات الأوكرانية في المواقع المحيطة للدفاع عنها ومحاولة قدر الإمكان منع الجيش الروسي من السيطرة عليها. فما هي أهميتها؟ كما تلاحظون، الجيش الروسي ينفذ عمليات مكثفة باتجاه المنطقة هنا، ومنذ مدة يسعى إلى تثبيت سيطرة في ميكولاييفكا. وجود المسيرات يصعب نوعا ما الأمر، ولكن الجيش الروسي يتحرك من خلال هذه الغابة الموجودة هنا كما أشرت لكم في وقت سابق، ويدخل إلى المدينة في هذا الاتجاه. إضافة إلى ذلك، المسيرات الروسية تعمل على منع أي انتشار، أو في حال كان هناك يكون قول رصد للأوكران في المدينة يعني يتم استهدافهم. وبالتالي العمليات ليست سهلة على خط التماس بين الروس والأوكران. وفيما يتعلق بهذه الجبهة، الروس يحاولون كما قلت لكم السيطرة على ستارودوبيفكا، ربط مناطق الإمداد الروسية على كامل النهر بهذا الاتجاه، والتقدم باتجاه محطة الكهرباء، تسهيل وصول إمدادات روسية. لأنه كما تلاحظون في هذه المنطقة يعني يوجد ري أولكسندريفكا وخلفها كالينكي، وفي هذه المنطقة يوجد هذه المناطق، وبالتالي يحتاجون إلى خطوط إمداد إضافية لدعم عملياتهم باتجاه ميكولاييفكا. وعلى صعيد العمليات أيضا تحتاجها القوات الروسية للضغط على القوات الأوكرانية في المنطقة هنا. فلنرى كيف ستستفيد القوات الروسية من وجودها على هذه الضفة من النهر للضغط باتجاه القوات الأوكرانية في هذا القطاع. وفيما يتعلق بالعمليات باتجاه كراماتورسك أيضا، استطاع الجيش الروسي السيطرة على هذه المساحة باللون الزهري. وصل الجيش الروسي إلى خط التحصينات الموجود هنا لدى القوات الأوكرانية. طبعا خط دفاعي هو خنادق مضادة للدبابات. سيطر الروس على كامل هذه المنطقة. هنا نحن نتحدث عن منطقة بعمق 860 مترا بامتداد نحو كيلومترين ونصف. على كامل هذه المنطقة الجيش الروسي يحاول التقدم، ويحاول ربط مناطق السيطرة ببعضها البعض. أما العمليات في اتجاه فيدوريفكا هذه هي هنا، لا تزال القوات الروسية يعني تعمل في هذا الاتجاه. الأوكران يركزون دفاعات في المنطقة هنا، يحاولون أن يكونوا يكون قول خطا دفاعيا كبيرا وقويا لمنع الجيش الروسي من الوصول إلى هذه المنطقة. يعني لاحظوا هناك فيدوريفكا خلفها هذه المنطقة وهذا، ثم الوصول إلى هذه الجهة من كراماتورسك. أما القوات الروسية العاملة في هذا الاتجاه فلا تزال بعيدة 3 كيلومترات وربع من بيرشوماريفكا عن المدينة. وفيما يتعلق بجبهة دروشكيفكا ففي اتجاه إيزيفكا الوحدات الروسية واصلت التقدم داخل هذه القرية. العمليات هنا ليست بالسهلة، من أكثر المحاور التي يتم استخدام المسيرات فيها. والتقدم كان قد أدى إلى السيطرة على هذه المساحة باللون الزهري. سيطر الروس على هذه المنطقة بعمق 230 مترا بامتداد 640 مترا. والعمليات لا تزال مستمرة في ظل وجود روسي تقريبا سيطر على نحو 20 إلى 25% من إزيفكا. والعمليات في جبهة شازيفيار دون أن ننسى لا تزال أيضا مستمرة، كذلك حالها حال القوات الروسية التي تسعى إلى التقدم داخل أوليكسييف ودروشكيفكا التي تنتشر على كامل هذه المنطقة. والعمليات اليوم لا تنحصر هنا نحو دوشكيفكا. أذكركم ولمن يتابع قناة يعني مؤخرا أو من جديد، الجيش الروسي يبعد أقل من 3 كيلومترات عن دوشكيفكا من هذا الاتجاه. أما من المنطقة هنا فهو يبعد نحو أقل من 5 كيلومترات، نحو 4 كيلومترات ونصف عن المدينة. وفيما يتعلق بالعمليات باتجاه سومي، كان الجيش الروسي قد تمكن من التقدم هنا في هذه المنطقة. آخر تقدم والتقدم الوحيد إن أمكن القول كان في وقت سابق منذ عدة أيام. سيطرت الوحدات الروسية على هذه المنطقة، واليوم الجيش الروسي يضغط باتجاه بوفكيفكا مسيطرا على هذه المنطقة بعمق 1.63 كيلومتر بامتداد نحو أكثر من كيلومترين، نحو كيلومترين وربع. العمليات الروسية في المنطقة هنا لافتة، هي تأتي بعد سلسلة عمليات تحرك بها الجيش الروسي في هذه المناطق.
فهل هناك خطة للضغط على الوحدات الأوكرانية لربط المناطق ببعضها البعض بهذا الاتجاه الموجود هنا لتصبح واحدة أم ماذا؟ هذا ما علينا مراقبته. والقوات الأوكرانية واصلت ضرباتها مستهدفة إحدى المصافي الموجودة هنا على بعد نحو 380 كيلومترا دون تحديد أي ما هي الأضرار أو ما هي النتائج، فيما القوات الروسية تواصل عملية الاستهداف في الداخل الأوكراني في مناطق متفرقة ومواصلة التصدي عبر وسائط الدفاع الجوي. أحبائي، شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين. أذكركم بضرورة دعم القناة، وشكرا وإلى اللقاء بفيديو آخر.